هاي الغرفة عجيبة، إذا ما توقف بال center هنا بنص هاي الدائرة صوتك ما ينسمع زين، بصدى، بس من توقف بنص هاي الدائرة صوتك ينسمع زين وواضح. شيء عجيب، هندسة صوتية رهيبة. هسه أنا بنص الدائرة، هندسة صوتية رهيبة، بس أنا هسه صوتي أوضح شيء هنا. الصدى فظيع. هاي الغرفة، شوف القبة، شوف الجمال داير مدايرها. خلصت فلوسنا بال Opera House، هسه طالعين. ما اعرف ذول ايش يسوون هنا، بس هاي بحديقة ال Opera House.